بزاف الناس كانوا يسولوني على récepteur ب télécommande. récepteur ب télécommande اللي نخدموا لاي حاجه، اي حاجة اللي فيه اربعة les sorties، يعني فيه اربعة les boutons في télécommande، فيه شعل ولا غتشعلهم كاملين ولا غطفيهم كاملين باربعه. بالنسبة للطريقة ديال ال branchement ديالو، كما كتشوفوا عندنا بوله واحده، جوج، ثلاثه، اربعه، وعندنا هنايا اربعة les sorties وال neutre و l'entrée ديال 220 فولت. عندنا هنايا هاد الاولاني، هاد الكحل الاولاني اللي كيكون neutre، يعني كيمشي direct لل neutre وكيخرج كيمشي للبولاج بربعه، يعني ال neutre كيدوز direct. وبالنسبة عندنا اربعة ديال les sorties، sortie الاول، البوله الاولى، الثاني، الثالث، الرابع. وبالنسبة كما قلنا هذا راه 220 فولت اصلا، هو راه كيخرج ال neutre direct. وبالنسبة للشعله كما كتشوفوا هنا، يعني نديرو ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه. شي كما بغيت نطفيهم كاملين راه كنطفيهم كاملين، بغيت نشعلهم كاملين كنشعلهم كاملين. لا صراحة هذا ما عندي ما نقول. بالنسبة لهذا، الناس اللي ما عندهمش كيفاش يديروا باش يديروا l'interrupteur، من الاحسن تاخذ هذه وتركبها في الطابلو. هذا غتركبو في الطابلو وغتحكم في الدار، يعني انت في الدار كامل وغتبدا تطفي وتشعل. ها donc عاوتاني نطفي واحد بواحد، ها واحد، ها الاخر، ها هو، ها هو. يلا تحياتي.